صباح الخير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نديكم معايا الخدمه، غادي تشوفوا الطومين ديال لاكويزين كيفاش داير وكيفاش كيدوز عندي النهار. كنتمنى اللي تفرج في الفيديو وكملوا حتى الاخر، بلا ما نوصيكم الى يعجبكم الفيديو اش غديروا. شوف صباح الخير عليكم. اليوم اول نهار سمعت والله حتى هادشي غايب، هادشي غايب. ما تصوني مع شي واحد عاودني منك انت جواد مستني يقول لك راني عارف. المهم كما غادي تشوفوا في العنوان، النهار اللي غادي ندوزو في كوزينه واللي غيكون نهار زوين. ما عرفتش واش غيبان زوين ولا واه. اليوم والله حتى غيتلاح هادشي بديت طيب اقسم بالله. هاد الدري حسين شاف دوب باردي ما بقاش تصور لا حنا كيوريني ما تبقاش تخسر. كانت المدام موجوده. والفت سمعتيها غايزة.
درنا 4 درنا 4 ديال البازيليك هنا. شنو هو الزبينه؟ درنا لي زيبينا. شحال ديال الزبينه عندي؟ دارت لي زيبينا. يا ميكسي عاد الزبينه. لا الجايه لا ما غاديش تزرعين في ميزان. واش البلاد وكثر عليه. هاد البلانشة صغيرة ياك. هذيك لا ينور والحق ونقول الحق شوف قلب عليها. N'inquiète pas. سكتة الخروجي هي صافي وصافي لحظه اللحم ان شاء الله. ما تقولوش النهار الزوين واخا ما تشوفوا فيها شي حاجه قليله كتبان لكم يعجبكم غادي نخليكم الاخر تشوفوا كيفاش كندير راسي وكيفاش كنطوي كلشي ديالنا باش تخرج وتخلي الكوزينه نقيه ومزيانه ويكون الفيديو يعجبكم ولا يعجبكم الفيديو بلا ما نوصيكم راكم عارفين. ربي انت على الزويدره